صباح الخير عليكم حبابي الصيادين، ان شاء الله تكونوا ملاح. انا نوضنا مع صباح، عليك الحالة كي راهي دايرة، الحالة راهي مجمدة. انا مقلعين pour la deuxième fois les balcons، نطلعو لل premier plateau ونروحو لل deuxième plateau. شوفوا الجليد كي راهو، شوف هذا قاع جليد هكذا. la température راهي -4. الله يبارك ما شاء الله. اليوم le dernier jour اللي نفوتوه هنايا، انا مجوزين déjà deux nuits. اليوم نقلعو ندوكم للواد، تشوفوا الواد كيفاش راه يمشي. الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله، روعة. خويا موح روعة. شوفوا الجليد كي راهو داير، بلاصة مجلده من تحت كاين الماء، بصح impossible تكسرو. هايليك هذه la trace اللي راهي هنايا، soit تكون تاع ذيب ولا ضبع، parce que كبيرة هاي ليك. هذه تاع ذيب صغيرة، بصح كاين اللي كبار عليها تاع ضبع. لقينا الفوق la trace كي قستها لقيتها presque قد يدي. دوك هذا ذيب اللي فات من الصباح، هاي ليك la trace تاعو، هذا ذيب. هاوليك خلى la trace تاعو هنايا، شفت danger. هذه la trace تاع الذيب، هاوليك. هذا كيف كيف ذيب اللي فات منا، هذه كاع la trace تاعو كيما يحوس على القناين. هو يجي لهنا يبدا يحوس تحت les rochers كاش ما يلقى. هذا groupe اللي فات منا، على بالك. نعم. Groupe. هما يمشوا يصرفوا في جماعة. هاوليك الوسخ تاع القنين كما يخرج في الليل يسرح. هذا هو. وين تصيب la trace تاع القنين تصيب la trace تاع الذيب موراه. هذا كامل كيما فات البارح. غير حنا اللي رانا نتمشاو هنايا مع la trace تاع ذيابه. هاليك هذو كامل les traces تاع ذيابه في الليل كيما يخرجوا يصيدوا. الذيب يخرج في الليل وحنا نخرجوا في النهار. كان غير حنا وذيابه اللي رانا في البلاصة هذه. اللي حب يجي يصيد كاش ذيب ولا بلادهم هنا نحولوا ال fourrure هذاك تاعو نلبسو على ظهورنا. كي les films هذوك تاع ال Vikings، هذو كاع تاع ذيابه يا خوتي. هنايا ذيب يسرح شغل les troupeaux. علاش يسرح بزاف هنا؟ Parce que بلاد القنين. Parce que كان قنين هنا في 5 في 6. هاي البلاصة اللي رانا فيها. كاين شوية زعرور. مازال حتى لدوكا. يشد. هذا هو اللي يجي على جالتو القنين باش ياكلو. هذا زعرور، هذا هاوليك زعرور الاحمر. هذا هو الزعرور اللي يجي على جالو القنين والحجل. الحجل ثاني يحب ياكل هذا. كامل les traces تاع ذياب هاهم ليك. هذو كامل les traces تاع ذياب. هذا القنين، هذا القنين كيما جاك البارح في الليل. هاوليك الوسخ تاعو حاشاكم. وحفر على شو؟ حفر باش ياكل جاع. Parce que هنا ما عندوش واش ياكل، لازم يحفر باش يلقى الاخر ياكلو. Voilà هذا هو ال dernier jour تاعنا هنايا. وزيت زيتون يشرب من الفوق. بلاصة شابه ما شاء الله. Fort كاع. الله يبارك.